السلام عليكم. لو انت لسه مقتنع ان خلاص افلام الكوميك بوك خلاص ما عندهاش اي قصه جديده انها تحكيها، ما عندهاش اي جديد، الافلام من بعد فيلم اند جيم هي فعلا مستوى منحدر، وده فعلا بسبب ان خلاص في كوميك بوك فتيج، اتعودنا على هذا النوع من الافلام دي بتموت، كل الكلام ده. فيلم ديدبول بقى ده يا معلم هو خير دليل ان كل النظريات دي كانت مش صحيحه، وان فعلا افلام الكوميك بوك لما بتتكتب صح ولما بيكون في ناس شغاله عليها صح وفي فعلا باشن وفي فعلا قصه جامده انها تتحكي، بيطلع فيلم جامد جدا. فيلم ديدبول بقى هو خير دليل على ده. فيلم ديدبول اثبت فعلا ان احنا لما نعمل حاجه محترمه، حاجه جامده، حاجه فيها قصه، حاجه فعلا بنجرب في حاجه جديده، مش خايفين ان احنا نقدم حاجه عن الفورمولا المعتاده، بتطلع حاجه جامده جدا. ديدبول اند وولفرين هو من احسن الافلام اللي الواحد اتفرج عليها من ساعه فيلم سبايدر مان نو واي هوم. فتعال نتكلم ونشوف ليه فيلم ديدبول اند وولفرين بهذا الجمدان، طبعا من غير حرق. يلا بينا. Are you ready? Fuck yeah, I'm ready. I'm the Wolverine. من ساعه ما تم الاعلان عن فيلم ديدبول 3 وان فيلم ديدبول 3 هيكون فيه وولفرين وان اللي هيمثل وولفرين هو هيو جاكمان، وفعلا الفيلم ده اتنقل في حته ثانيه. الهايب على الفيلم ده بقى مرحله ثانيه خالص، الناس بقت حاطه امال كبيره جدا على الفيلم ده عشان اخيرا هنشوف شخصيه وولفرين بيعملها هيو جاكمان وشخصيه ديدبول بيعملها راين رينولدز، واخيرا هنشوف الاثنين دول في فيلم واحد بالشخصيتين دول، وهيطلع منها حاجه كلنا كنا مستنيينها وكلنا كان نفسنا ان احنا نشوفها على السينما. وده حط الفيلم في مستوى ثاني. في نفس الوقت ده برضو خلى فيه عند الناس تخوف، لان يعني زي ما كلنا عارفين اخر الاعمال بتاعه مارفل بتاعه لما بنجيب شخصيه قديمه تعمل شخصيه جديده بيكون شكلها عامل ازاي، باستثناء ممكن فيلم سبايدر مان نو واي هوم، لان مرحله المالتي فيرس ساجا كلها ما كانتش حلوه، ما كانش فيها افلام تقدر تقول عليها انها افلام كانت جامده او افلام محترمه او افلام تديك نوع من انواع اللي هي ايه يعني فيلم شغال فيلم كويس، لا كلها كانت فعلا افلام دون المستوى. في فيلم ديدبول اند وولفرين الناس اللي اشتغلت عليه اتعاملت مع الفيلم ده بشكل محترم جدا، اتعاملت مع الفيلم ده بشكل ان احنا عايزين نقدم حاجه تقيله، حاجه تليق بالناس وحاجه تليق بالشخصيتين اللي احنا الناس بقى لهم بتاع 10 سنين بيحاولوا ان هم يجمعوهم في فيلم واحد، فاحنا جمعناهم اخيرا في فيلم واحد. ولازم ان احنا عشان نجمعهم في فيلم واحد احنا لازم نحترم الجمهور ده ونديله حاجه محترمه يتفرج عليها يستمتع. فكل الناس اللي كانت شغاله على الموضوع ده احترمت ده جدا، وده اللي قدموه لنا. وعشان كده فيلم ديدبول اند وولفرين من احسن الافلام اللي الواحد اتفرج عليها يمكن من ساعه فيلم سبايدر مان نو واي هوم. قصه فيلم ديدبول اند وولفرين هي قصه بسيطه جدا، قصه مش اجمد حاجه ممكنه، يعني قصه بسيطه وسهله وممكن تحكيها بكل بساطه، ولكن صعب جدا ان انت تخش في القصه وتحكيها من غير ما تحرق جوانب في الفيلم. القصه بكل بساطه ان ديدبول بيحاول يدور على وولفرين. ليه؟ لان وولفرين بتاع العالم بتاعه مات، وده بسببه ممكن يؤدي الى ان العالم بتاع ديدبول كله هيتدمر، مش هيكون ليه وجود. بتبدا تي في اي تتواصل مع ديدبول عشان تفهمه هذا الموضوع ويبحث عن وولفرين اللي يساعده عشان ينقذ العالم بتاعه. اكتر من كده ما اقدرش اتكلم عشان ما احرقش اي حاجه في القصه، بس ببساطه مش اهم حاجه في الفيلم هي القصه، اهم حاجه في الفيلم ده هي طريقه تنفيذ الفيلم ده داخل القصه اللي احنا بنتكلم فيها. يعني من الاخر كده ازاي هتتعامل مع الاثنين الشخصيات اللي موجودين معاك، ازاي تقدر تتعامل مع شخصيه وولفرين اللي احنا بقالنا كتير ما شفناهاش، وان ازاي الشخصيه دي ترجع مره تانية. ده كان التحدي بالنسبه للفيلم ده، لان اخر فيلم الولفرين خلاص احنا ودعنا الشخصيه دي وبقينا خلاص مستعدين ان احنا نشوف وولفرين من شخصيه تانية. ولكن فكره ان انت ترجعه تاني دي محتاجه حاجه جامده، دي محتاجه سبب مقنع. اعتقد يعني في الحاله اللي احنا بنتكلم فيها ده كان افضل سبب ممكن يرجع فيه. امتع حاجه في الفيلم ده بصراحه هي الدايناميك اللي كان ما بين ديدبول وكان ما بين وولفرين. فكره ان انت معاك شخصيه بجديه وولفرين وشخصيه بالهزل بتاع ديدبول والاثنين يجتمعوا مع بعض، ده بيطلع كوميديا جامده جدا، كوميديا محترمه، كوميديا ضحك ممكن نقول انها فعلا ما خيبتش في ولا مشهد، ما خيبتش في ولا حاجه من اول دقيقه لاخر دقيقه وانت بتتفرج على الاثنين دول وهما بينكتوا مع بعض. يا اخي والله العظيم احنا اشتقنا لهذا النوع من الكوميديا، فعلا كوميديا جامده جدا، كوميديا تقول لك ان السخافه اللي كانت بتتعمل في الفتره الاخيره وفكره ان احنا عايزين نقول نكته وخلاص ولازم ننكت ولازم نعمل، ده كله كان هبل، ده كله كان عبث، الناس دي ما كانتش عارفه هي بتعمل ايه. لكن فعلا مع ديدبول ومع شخصيه ديدبول ان احنا متعودين عليها انها فعلا شخصيه بتنكت، شخصيه بتسف على اي حاجه تعدي من قدامها، بجديه شخصيه وولفرين الدايناميك بتاع الاثنين دول كان مطلع حاجه يا خرابي، حاجه جميله جدا، حاجه تخليك تتفرج على الفيلم ده وتستمتع بشكل كبير جدا. اول مشهد في الفيلم انت بتخش خلاص بتحب الفيلم ده، مشهد البدايه بتاع فيلم ديدبول اند وولفرين يا اخي، بالاغنيه اللي اشتغلت، بطريقه عرض المشهد، بالطريقه بتاعت اللي احنا متعودين اصلا من افلام ديدبول كلها ان عرض الاسماء او الكريدتس بتاعت الفيلم من البدايه كده هي بيكون طريقه دايما كرييتيف جينيوس. اللي عمل الموضوع ده والله فعلا كان عبقري، بالاغنيه اللي شغاله بديدبول وهو بيتفاعل بكل الكلام ده، تدخلك في الفيلم اصلا عايزك انت ممكن تخش الفيلم تاني عشان بس تتفرج على المشهد ده وتطلع. على مستوى الاكشن زي ما قلنا، الاكشن في الفيلم ده اكشن جميل جدا، اكشن ممتع جدا. فكره ان
ان الفيلم ده استمر زي ما هم ان هم عايزين يعملوه ريتد ار، وبرده ان احنا هنخليه ريتد ار، هنخليه مش هنبعد ابدا عن شخصيه ديدبول، لان مستحيل تقدم شخصيه ديدبول ومستحيل تقدم شخصيه وولفرين الاثنين مع بعض ما يكونش الفيلم ده ريتد ار، ما يكونش فيه دم، ما يكونش فيه هذا النوع ان احنا متعودين عليه، لان الشخصيتين عنيفين جدا يعني. وازاي هم نفذوا الموضوع ده بيخليك تقول ان بعد كده لما احنا نيجي نعمل افلام ريتد ار لمارفل، زي مثلا شخصيه دير ديفل اللي هيتعمل لها مسلسل، والمسلسل برده قال ان هو هيكون ريتد ار، وشخصيه ذا بانشر برده اللي هترجع في المسلسل ده، فاحنا لما نتعامل معاهم هيكون التعامل اعتقد يعني ان هو قريب ان لم يكن نفس اللي كان اتعمل قبل كده في نتفليكس. الفيلم ريتد ار، الفيلم مش ريتد ار، المخرج عايز يحط دم، المخرج عايز يحط فايلنس سبيتش او اي حاجه من الكلام ده، بيحط زي ما هو عايز، وفعلا الجمهور بتاعنا كبر، والجمهور بتاعنا هيكون متقبل هذا الامر. الفيلم فعلا لو محتاج ان هو يكون فيه ده، الفلوس يا باشا هتيجي ولا تقلق من هذا الامر. فالاكشن بتاع فيلم ديدبول كان ممتع، في اكتر من مشهد اكشن بصراحه ممكن تتفرج عليهم وتستمتع بشكل كبير جدا، تستمتع بطريقه تنفيذ مشاهد الاكشن دي، وطريقه تنفيذ الدم بتاع الفيلم ده اللي ما كانش مقزز، ما كانش ان انت تتفرج على الدم ده اللي هو تتقرف الحاجه اللي هي موجوده في ذا بويز مثلا، ولكن هو دم برضو لذيذ يليق على الشخصيتين دول ويليق على شخصيه ديدبول بالذات يعني. على مستوى الكوميديا زي ما قلنا ان كل الكوميديا كانت موفقه من اول فيلم ما يبدا لحد ما الفيلم ينتهي، صدقني انت هتضحك على الفيلم ده وهتكركر وهتضحك من قلبك كمان، هتطلع من الفيلم ده مبسوط 100 كمان ما تقلقش. مستوى الدراما برضو في لحظات دراميه جامده جدا ما بيبوظهاش الكوميديا، بالعكس ده انت بتبقى مستني الكومنت بتاع الكوميديا، لان لحظه الدراما الجامده جدا دي بيتخللها الكوميديا بتاعه ديدبول. هي شخصيه ديدبول دي كده، هي شخصيه ديدبول دي معموله كده في الكوميكس، كسر الجدار الرابع ان انت تتكلم مباشر كده مع الجمهور، تقعد تهزر معاهم وتنكد معاهم، ننكد بقى على فوكس، ننكد على ديزني، ننكد على دي سي في بعض الاحيان، على شخصيات، على حاجات، على مش عارف ايه الكلام ده، في وسط اللحظات الجديه اللي انت بتبقى مستني منها هذا الامر. رايان رينولدز هو احسن واحد يقدم شخصيه ديدبول، لا اعتقد ان في حد في الدنيا كلها يقدر يقدم شخصيه ديدبول زي ما قدمها رايان رينولدز. الراجل ده يا جماعه الشخصيه دي اتخلقت عشان الراجل ده هو اللي يعملها، مفيش حد في الدنيا هيقدر يعمل الشخصيه دي غير الراجل ده. كذلك برضو يعني ممكن نقول لهيو جاكمان، لان هيو جاكمان رجوعه لشخصيه وولفرين مره ثانيه، الراجل ده يا جماعه احنا عشنا معاه الناس المواليد 2000 زي كده او ممكن تسعينات كمان، وهيو جاكمان ده حاجه كبيره بالنسبه لنا، حاجه فكره ان الراجل ده كان اول سوبر هيرو انت ممكن تتفرج عليه مع توبي ماجواير سبايدر مان، ففكره ان انت بترجع الراجل ده مره ثانيه ويقدم الشخصيه دي مره ثانيه دي حاجه مش سهله، دي حاجه كبيره. وولفرين ده حاجه جامده جدا، الواحد وهو صغير ما كانش يعرف غير وولفرين وباتمان وسوبرمان وسبايدر مان بس، ما كانش يعرف اي سوبر هيرو تاني، دول اللي كان يعرفه هو. كنا عارفينه كمان هو الاكس مان، فعلا هو الاكس مان اللي احنا كنا مسمينه اكس مان، حتى ما كناش عارفين ان هم اكس مان. فكره ان هو يرجع تاني وهيو جاكمان نفس الممثل، لحظه جامده جدا. على مستوى الاكشن الفيلم عالي جدا، على مستوى الكوميديا موفق في كل الاحوال، على مستوى الفيلن يعني الفيلن ما كانش موفق، انت ممكن لحد نص الفيلم اصلا مش تبقاش مركز مع الفيلن، مش تبقى عايز تعرف مين هو الفيلن، فيعني الفيلن حتى الفيلن اللي هو شخصيه كاساندرا دي يعني الدافع مش افضل حاجه، ماشي يعني في وسط الفيلم كده ما اقدرش اتكلم ما اقولش اي مشكله عليه، ولكن ما هوش افضل حاجه ممكن تتقدم. على مستوى الكاميوز، وخلينا اقول بقى ان الفيلم ده ممكن اقول وبكل بساطه كده ان هو فيه احسن كاميوز اتقدمت في عالم مارفل كله، ان لم يكن في عالم الكوميك بوك كله، في عالم مارفل ودي سي واي حاجه يا باشا. الكاميوز اللي موجوده في الفيلم ده تم التعامل معاها بشكل محترف ومحترم جدا جدا جدا. الفيلم ده درس لاي حد عايز يعمل فيلم ويجيب فيه كاميوز، يجيب فيه شخصيات اتمثلت قبل كده، يجيب فيه شخصيات لسه اول مره هنشوفها. يا اخي الفيلم ده مليان هذا النوع، ده فيه 2 كاميو الواحد وهو قاعد ما كانش مصدق اللي هو شافه، في كاميو الواحد فعلا كان مستني حاجه وطلعت حاجه مختلفه خالص عن اللي هو استناه، وفي كاميو تاني لا يتعدى ال4-5 ثواني كده، اول ما تلاحظه اول ما تشوفه انت مش هتصدق، اللي هو فعلا هتبدا مبلم، انتوا فعلا عملتوا كده، انا مش قادر اتكلم انا عايز احرق، اللي هو كاميو جامد جدا ويبشر بمستقبل خير بالنسبه لمارفل، وده اللي انا اتمناه يعني. اعتقد ان الناس فعلا اللي هتقدر هذا النوع من الكاميوز الناس اللي حضرت الفتره البدايه بتاعت افلام فوكس بتاعت اكس مين، القصص اللي اتعملت ايام افلام الاكس مين بتاعت فوكس وبتاعت الكلام ده، وعاشت القصص، والممثل ده مش عارف هيمثل دي والممثل ده مش عارف ايه والكلام ده كله، هتقدر جدا الموضوع ده وهتحب جدا الموضوع ده وهتستمتع جدا بالفيلم ده. مش شرط ان انت تكون متفرج على الافلام دي بس، يعني تكون كنت متابع في الفتره دي الافلام دي بتتقدم ازاي. وبرده الفيلم ده هو وداعيه لمرحله فوكس بتاعت الاكس مين، وده موجود في تتر بسيط كده في اخر الفيلم بيودع برده بلو بيرز اللي موجوده في ايام اكس مين 1 واكس مين 2 الكلام ده، حاجات لذيذه جدا وحاجات ممتعه جدا. الفيلم ده فعلا كاميوز اللي كانت فيه كانت كاميوز محترمه، وده لان المخرج بتاع الفيلم اللي هو شون ليفي هو عامل قبل كده فيلم فري جاي، الفيلم اللي كان مليان كاميوز من افضل ما يمكن، الفيلم اللي كان فيه كاميوز كتيره جدا وكانت كلها كاميوز موفقه وكاميوز ممتعه جدا وتقدر تتفرج عليها وتقدر تستمتع بيها، وكانت محطوطه بشكل جامد جدا حتى لو كانت لا تتعدى 3-4 ثواني، فده شيء متوقع من مخرج فاهم، مخرج عارف هو بيعمل ايه. ده تقريبا التعاون الثالث مع رايان رينولدز، هو قبل كده
عامل معاه فيلمين وده الفيلم الثالث، فالدايناميك ما بين الاثنين دول دايناميك محترم جدا، والراجل ده فعلا قدم لنا فيلم من افضل ما يمكن ومن احسن ما يمكن. واتمنى فعلا زي ما قلت ان دي تكون التيرنينج بوينت، ان من بعد بقى خلاص احنا المرحله دي انتهت مرحله البي جي، احنا هنعمل فيلم بي جي لما يكون مستحمل ان هو يكون بي جي. اتمنى ان خلاص من بعد المرحله دي احنا نشوف حاجه نظيفه، حاجه محترمه، حاجه تحترم عقولنا، وان هو ده يكون فعلا الدافع لمارفل انها تقدم لنا حاجه مختلفه. وبرده زي ما سمعنا ان دي مش هتكون اخر تعاون ما بين الاثنين دول في الشخصيتين دول، وان هيكون في تعاون مستقبلي، ونتمنى طبعا نشوفهم تاني، لان فعلا الديناميك يا جماعه ما بين وولفرين وبين ديدبول ده حلم واتحقق. فكره ان ده رايان رينولدز وهيو جاكمان بعد التنكيت وبعد الديناميك اللي كان ما بينهم كله ده يرجعوا لنا بقى في فيلم واحد، مش بس كده بشخصيه ديدبول وشخصيه وولفرين، فده انت تتمنى تشوفهم كل يوم والله ومش هتزهق كمان. فاتمنى طبعا ان ما يطولوش علينا ويقدموا لنا الشخصيه دي في اقرب وقت ممكن. فيلم ديدبول اند وولفرين تجربه اكتر من رائعه، تجربه طال انتظارها كتير جدا، والحمد لله اتقدمت لنا، والحمد لله لما اتقدمت لنا بشكل محترم وبشكل يحترم عقولنا. وبس كده، شكرا لكم على صوتكم من نهايه الفيديو، اتمنى يكون الفيديو عجبكم. لا تنسى الدعاء لاخواتنا في فلسطين، اخواتنا في السودان، اخواتنا في سوريا، لا تنسى الدعاء لهم، لا تنسى التبرع لو تقدر، انشر على قد ما تقدر، اتكلم عنهم، لا تتوقف عن الكلام عنهم، لا تخذلهم، لان ده هو دورنا وده هو اللي نقدر نعمله. حسبنا الله ونعم الوكيل، ربنا ينصرهم على اعدائهم، ربنا يكون في عونهم ان شاء الله، ولا نملك الا الدعاء. شكرا لكم، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جاي، سلام.